تم اليوم البدء في تنفيذ المرحلة الأولى لتجربة المنصة الوطنية للإنذار المبكر في حالات الطوارئ، والتي تعمل عليها المديرية العامة للدفاع المدني بالتعاون مع هيئة الاتصالات وتقنية المعلومات. اليوم كانت في محافظة حريملة بمنطقة الرياض، يوم غد الثلاثاء تاريخ 4/7 ستكون في مركز العيينة بمنطقة الرياض، يوم الأربعاء 5/7 ستكون في محافظة بقيق بالمنطقة الشرقية، يوم الخميس 6/7 ستكون بمحافظة شنان بمنطقة حائل، يوم الجمعة 7/7 ستكون في محافظة بحرة بمنطقة مكة المكرمة، يوم السبت 8/7 ستكون أيضا في منطقة مكة المكرمة في محافظة القنفذة، ويوم الأحد 9/7 ستكون في محافظة تنومة بمنطقة عسير، وأخيرا يوم الاثنين بتاريخ 10/7 ستكون في مدينة الباحة. بعد تنفيذ التجربة ستكون هناك رسالة نصية SMS تصل لجميع الهواتف المتصلة بالشبكة. نتمنى التفاعل مع هذه الرسالة، حيث أنها تحتوي على رابط استبيان لتقديم التجربة.